هنتكلم النهاردة عن مشروع مصر ضخم مقرر تنفيذه في المغرب، وهيكون أول تعاون من نوعه بين مصر والمغرب. وكمان هنتعرف على مستقبل التعاون الاقتصادي بين مصر ودول الشمال الأفريقي اللي بتضم ليبيا وتونس والجزائر والمغرب. تابعونا لآخر الفيديو. مصر بتربطها علاقات تاريخية قوية مع كل دول الشمال الأفريقي، بتمتد جذورها لآلاف السنين. الرابط المشترك بين كل دول الشمال الأفريقي هو تشابه الثقافة والعادات والتقاليد. السبب في كده هو مشاركة الثقافة الأمازيغية اللي انتشرت في كل دول الشمال الأفريقي، من أول موريتانيا والمغرب والجزائر وتونس وليبيا وحتى واحد سيوة في مصر. دول المغرب العربي بتملك فرص واعدة في الاستثمارات، ومؤخرا مصر نفذت العديد من الاستثمارات والتعاون الاقتصادي في أكتر من اتجاه. أبرزهم كان التعاون مع الجارة ليبيا خصوصا في القطاع العقاري والسياحي، واللي شهد مؤخرا نمو ملحوظ، بالإضافة لزيادة حجم الصادرات بين البلدين خصوصا الصادرات المصرية في مواد البناء زي الحديد والأسمنت والرخام، بالإضافة لزيارة وفد مصري من اتحاد الصناعات المصرية إلى ليبيا. الكلام ده كان شهر 8 اللي فات، والهدف كان بحث فرص استثمارية في القطاع الغذائي والصناعات الوسيطة، بالإضافة للتعاون في إعادة إعمار ليبيا واللي خلاص دخل حيز التنفيذ، بالإضافة للتعاون في قطاعات الكهرباء والاتصالات. وكل ده بيتم بفضل الاستقرار اللي بتشهده ليبيا حاليا. وأهم المشاريع اللي بيتم تنفيذها حاليا هو قطار فائق السرعة هيربط العين السخنة في مصر بجرجوب. بالنسبة لتونس، بلغت الاستثمارات المصرية في تونس 24 مليون دولار، معظمها في الصناعات الغذائية ويليها الصناعات الميكانيكية والمعدنية. معظم استثمارات مصر في تونس بتتركز في ولاية منوبة وولاية باجة. وبالنسبة للتبادل التجاري بين البلدين، بلغ أعلى قيمة ليه 403 مليون دولار، الكلام ده في 2019، ثم انخفض السنوات التالية بسبب وباء كورونا. بالنسبة للجزائر، مصر حريصة على زيادة حجم الاستثمارات في الجزائر، واللي بتربطها مع مصر علاقات تاريخية. وصل حجم الاستثمارات المصرية في الجزائر حتى الآن 3.6 مليار دولار، وده بيعد الاستثمار الأكبر بين دول الشمال الأفريقي. أما حجم التبادل التجاري بين البلدين فتخطى مليار دولار، وبتعد مصر واحدة من أكبر المستثمرين في الجزائر. وأهم شيء حصل مؤخرا هو تسهيل التأشيرات بين البلدين، وده بعد الزيادة الملحوظة في نسبة السياحة الجزائرية إلى مصر، واللي تخطت 44 ألف سائح جزائري. صادرات مصر للجزائر بتشمل مواد البناء والأدوية وأجهزة التكييف، قطع غيار السيارات، مستلزمات صناعات البوتاجاز والغسالات والثلاجات، صناعات زجاجية وصناعات البلاستيك والبذور والبقوليات. أما الصادرات الجزائرية فأغلبها منتجات ومشتقات بترولية. بالنسبة للمغرب، الاستثمار في المغرب شيء مهم جدا، لأن المغرب حاليا أكبر تاني دولة أفريقية جاذبة للاستثمار بعد مصر. فلما يحصل تعاون بين مصر والمغرب معناها مكاسب كبيرة لاقتصاد البلدين. الحقيقة المغرب مؤخرا بتشهد فترة استقرار وتطوير كبير في مجالات الطاقة بفضل مشاريع الطاقة اللي قدرت توفر فائض كبير بالكهرباء، بالإضافة لتطوير البنية التحتية. وده أحد أهم الأسباب إن المغرب أصبح مناخ ممتاز للاستثمار. وبالرغم من الإمكانات ومناخ الاستثمار الجيد اللي بتمتاز به مصر والمغرب، إلا إن أرقام الاستثمار بين البلدين حتى الآن 200 مليون دولار، عبارة عن 150 مليون دولار استثمارات مصرية في المغرب و50 مليون دولار استثمارات مغربية في مصر. وبالنسبة للتبادل التجاري بين البلدين فقيمته 70 مليون دولار، وعشان كده تم تطبيق إعفاءات جمركية لتنشيط التبادل التجاري بين البلدين. مصر والمغرب بيملكوا فرص واعدة في زيادة الاستثمار والتبادل التجاري بينهم، خصوصا أن معدلات النمو وحجم السوق وتعداد السكان في البلدين كبير جدا. مؤخرا سمعنا عن مشروع مصر ضخم هيتنفذ في الأقاليم الجنوبية في المغرب، تحديدا في مدينة طنطان. واللي أعلن عن المشروع ده هو أشرف إبراهيم سفير مصر في المغرب، وقال إن المشروع هيكون عبارة عن استثمارات في قطاع السياحة لمجمعات سكنية وفنادق 5 نجوم ومارينا. وحتى الآن لم يتم الإعلان عن جدول زمني لتنفيذ المشروع، لكن المتوقع إن الفترة الجاية هتشهد نمو وزيادة في التعاون المشترك بين مصر والمغرب. لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك، ولو أول مرة تشوفنا اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.